لما ندق ساعة الضحك الكلمة إلها معنى. MBC. طول عمره ابويا يقول لي الطريقة حقتك ما بتنفعك، اهي نفعت ابويا. والابتسامة إلها مغزى. الستات بتتعامل معانا ان احنا عندنا نفس الفضول. لا يا ماما، هيئة الترفيه لو شدوا حيلهم بس شوية ليصورون Game of Thrones هنا في عسفان. باقي كاليسي نازلة، مو بتنين بس بناقة نازلة. والكل على الموعد مع الكوميديا والفرح. اخواني كلهم دخان، كلهم دبب. ابويا اخذنا عند دكتور التكميم وقال له بكم كله. نادي الكوميديا كل أربعاء 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق. MBC وياكم بالبيت.